قنديل البحر الخالد ليس مثل أي كائن حي على الأرض. عندما يتعرض للضرر أو يصل إلى نهاية دورة حياته، يقوم هذا القنديل بتجديد خلاياه والعودة إلى مرحلة الطفولة. بشكل أساسي، يمكن لقنديل البحر الخالد أن يعيد شبابه بلا حدود، ويعيش إلى الأبد ما لم يتعرض لأحد المفترسات أو الظروف القاسية. هذه القدرة المذهلة تثير فضول العلماء حول إمكانية تطبيق هذا التجديد على الإنسان في المستقبل. هل سيكون قنديل البحر الخالد مفتاح الخلود للبشر؟